العفة زينة الغني الكرم، وزينة الفقير القناعة، وزينة المرأة العفة. راودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. يوسف الصديق كان الصورة المشرفة المشرقة عن العفة، ذلك الشاب الأعزب الذي كان لديه جمال أخاذ، لذلك كان هناك العديد من الإغراءات التي حصلت له حتى نعرف مدى العفة التي تحلى بها. الإغراء الأول أن امرأة العزيز هي التي تقوم بالمراودة، والعادة أن الرجل هو الذي يراود المرأة. الإغراء الثاني أنه كان في بيتها، لذلك فهي تعرف مداخل البيت ومخارجه وإغلاقه وإحكامه. الإغراء الثالث أن لها عليه ولاية، فهي سيدته امرأة، وهي تكون امرأة سيدة عزيز مصر، بإمكانها إقالته أو قطع ماله الذي يأتيه أو طرده، ومع ذلك لم يعطي سيدنا يوسف عليه السلام لنفسه التهاون. الإغراء الرابع أنها أحكمت إغلاق الباب كما قال الله وغلقت الأبواب بالتجديد، فكأنها تعطيه الأمان بذلك. وعادة ما يردع الشخص الذي يريد الوقوع بالفاحشة إلا خوف الدخول عليه وافتضاح أمره، فعرفت ذلك وضمنتها بالفعل وليس بالقول فقط. الإغراء الخامس أنها لم تنفي كلام النسوة، بل زادت الفتنة فتنة، أنها قامت بعرضه على النسوة وهددته بالسجن. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو: اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أي شخص يتعرض للحرام أو ذنب من الذنوب وهو لا يستطيع فعل تلك الشهوة بالحلال فيعف نفسه عن الحرام ويبتعد قائلا معاذ الله. ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال قال: إني أخاف الله. من فضل هذا العمل يظله الله يوم لا ظل إلا ظله. ولسورة النور مرتبة عظيمة في الدين جعلها الله من الأصناف السبعة الذين يظلهم الله بظله يوم لا ظل إلا ظله. وأشكالها: العفة في كسب المال واجتناب كسب الحرام، العفة عن الوقوع في الفاحشة. وكيف نعف أنفسنا؟ عدم حضور مجالس الاختلاط المحرم، وبالابتعاد عن النظر إلى العورات ومظاهر الفتنة، والقناعة والترفع عما في أيدي الناس، ودعاء الله والتضرع إليه أن يصرف عنك السوء والفحشاء والفتن. وأيضا الزواج من أقوى الوسائل المعينة للعفاف. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. تكليف: البحث عن جميع الإغراءات التي تعرض لها يوسف عليه السلام. تكليف: حفظ سورة النور.